السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صح؟ ان شاء الله بخير. شباب، وياكم مهاب العامري. حبايبي، اليوم راح اعطيكم برنامج جدا حلو، طبعا وانا دائما استعمله فحبيت اشارككم به. برنامج عبارة عن مؤثرات، يعني حركات سحريه تقدرون تسوونها انتم، عبارة عن فيديو همينه وتشوفون اصدقائكم وراح ينبهرون به، وجدا حلو يعني. هذا هو البرنامج Moving FX. طبعا بعد ما تطبون على البرنامج راح تطلع لكم هاي. رجعنا وياكم شباب. طبعا شباب، مثل ما شفتوا يعني كضيت المحفظة بيدي وشمرتها ورجعت بيدي. طبعا انتم تقدرون تسوون اي شيء، مو الا مثل ما انا اقرب شيء لي انا هاي، لان ما اقدر اشمر فد شيء يروح يتفلش ويصير طلابه بالبيت. المهم هذا يعني اقرب شيء لي سويته، فانتم تقدرون تحاولون اي شيء مثلا بيدكم، اي شيء تشمرونه وترجعونه. هي عبارة عن حركة سحريه، واحنا دائما نشوفها بالبرامج و اللي تطلع بالتلفزيون، واحنا نقول شلون صار شلون هاي، تقدرون انتم حاليا تسوونها. يا شباب، هذا شرحنا هذا اليوم، اتمنى الشرح كان حلو وعجبكم. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وشروحات بعد احلى واكثر، والشيء ما نازل ان شاء الله انا اسوي لكم اياه. وشكرا للمتابعة، كان وياكم وهاب العامري.